السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال، ومرحبا بكم في فيديو جديد. بالنسبة للفيديو ديال اليوم غادي نشارك معكم الدرس اللي مطلوب بكثرة عند الكليانات ديالي، اللي كيجي راقي و tendance. هو اصلا كاع البياسات اللي كتشوفوها هكا طالعين، يعني كتلقاو ان الضريس كيكون هو هذا الضريس هذا ديال جوج، والطريقة ان شاء الله اللي ساهله واي مبتدئات تقدر تخدمو. كتشوفوا معايا هو كيجي صغيور وزوين وهكا انيق في الشكل ديالو. انا خدمته في هذه الجلابه هذه باللوينات، خدمتها بالحصيره ان شاء الله غادي نشارك معكم الشكل النهائي ديالها. خدمتها بحصيره هكا في نص الطوق وزوقتها باللوينات، وهذوك اللوينات خدمتهم حتى في الضريس. ها نتوما هنايا كبداية، يعني عادي واخا زعما بديت معكم من هنا راه عادي، راه بحال البديانيت. غادي نجي فوق الخيط الاول اللي دخلته، لان الخيط طويل كل مرة كندخلوه وكنعاودو يعني ملي كنحتاجوه كنخدمو به، ما غاديش نقطعوه في كل مرة. كندير غريزة الاولى، الغريزة الثانية، نلوي جوج ديال اللويات، الخيط على اليمين تندخل البره نخرجها في الدائرة الحرير وكنرجعوه على اليسار. ها نتوما بهذا الشكل هذا. نعاود نشد في الثوب، ندخل البره هنايا، نلوي جوج د اللويات. ها نتوما ها اللويه الاولى وها الثانية، وكنجر هكا الخيط مزيان باش كيجينا الضريس ديالنا متقون. وغنرجع للضريس ديال واحد الاول، ندخل البره فيه ونلوي ثاني جوج د اللويات هكا. الخيط على اليمين كندخل البره هنا، كنخرجها في الدائرة الحرير وكنرجعو على اليسار. ها نتوما الاخوات اللي كيجيها شوية صعيب شديه هكا من الرويس ديالو وكتجري هذا الخيط هذا، كيجي بهذا الشكل هذا. ونرجع نضرب هاد الغريزة اللي هنايا ونشد في الثوب. دابا غادي نبدا دريس اخر. بغيتي ديري الدريس ديال ثلاثة غادي تعاودي ترجعي هنا تدخلي وتلوي جوج اللويات، عاوتاني هنا جوج اللويات، هنا ثاني جوج اللويات، كيولي عندنا الدريس ديال ثلاثة. انا هنايا خدامه غير بالدريس ديال جوج. غادي نعاود نشد في الثوب، ندخل البرا هنايا، نلوي جوج ديال اللويات. هانتوما الدريس ساهل هكا. وشدوا هاد السنينه بحال هكا وكبحال كنقجوها بداك الخويط. دخل البرا هنايا، دخل ثاني، نرجع هنا لوي جوج ديال اللويات ونرجع للسنينه الاولى، لوي ثاني جوج ديال اللويات، وكندخل البرا هنا تحت هاد السنينه الفوقانيه. ها نتوما كاين بحال في الراس ديال الاولى اللي درنا في الراس ديالها، تندخلوا البرا وتنرجعوا الخيط على اليسار. شدوا هذا الرويت هذا بحال هكا وكنزيروا الخيط صافي بهذا الشكل هذا. كما قلت لكم هاد الضريس هذا راه هو les tendances دابا، يعني كاع الاغلبية البياسات هكا اولا اللي كنخدم الكليانات كيطلبوا ليا غير هاد الضريس هذا، لانه كيجي زوين وخفيف، وحتى بالنسبة للخدمة انا كيجيني هكا ساهل وتيتخدم بسرعة، ما تياخذش الوقت. تقدروا تخدموه غير بلون واحد، الا كنتو خدمتوا البياسه ديالكم بلون واحد تخدموه غير بلون واحد. انا هنايا حتى خدمت هكا باللوينات، غادي نخدمو حتى هو زوقت يعني نص الطوق باللوينات، حتى الضريس كنخدموه باللوينات. كندخل البرا ها نتوما في السنينه الاولى هذه اللي درنا الاولى وزدنا الثانية وكنرجعوا درنا فوق منهم وحده الفوق. غنرجع لهاد البليصه هنايا كندخل البرا، والحرير ها هو داير على اليمين، كنخرج في الدائرة الحرير وكنرجعو على اليسار. شفتوا ساهل وكيجي زوين. ها نتوما هنايا كملت ثلاثة ديال الضريسات. كيفاش غادي ندير الخيط؟ ملي كتكونوا خدامين بثلاثة اللوينات اكيد الخيط كيكون طويل، كندخلوه هنايا. ها نتوما هنايا راه خدامه انا باربعة اللوينات، غادي ندخلوه هنا وغادي نخليه هنايا حتى غادي نوصل نخدم يعني باللوينات الاخرين. ملي غنوصل ليه غادي نعاود نجرو يعني ندخلو ثاني حتى للبلاصه فين غادي نحتاجو. دابا هنايا عندي الموف، موراه غادي نخدم باللون ديال الثوب. ها هو اللون ديال الثوب انا خدمت به من قبل، ها نتوما ها هو هنايا، ها هو دخلته هنايا اللور. غادي نعاود دابا ندخلو في البرا، ها هو باقي عندي طويل حيت خدمت به غير ثلاثة ديال الضريسات، يعني كيبقى باقي طويل باقي نخدمو به، ما نقطعوش كل مرة نقطعو. اشنو غندير ليه دابا؟ هانتوما فين واصل، غادي نزيد ندخلو هنايا البلاصة فين واصل عندي هكا، ونمشي به حتى للبلاصه. حاولوا ما يخرج لكمش الخيط هنايا، غير من اللور هكا. غادي نزيد تاني ندخلو حتى نوصلوا للبلاصه. بلاتي نخرجوا هنايا في هاد الغرزه الاخرى، نوصلوا للبلاصه فين غادي نعاود نخدم به. وغادي نجي تاني فاش غادي نبغي نخدم به هنايا في اخر غرزه كنشدو فوق منها، فوق منها غريزة، وكنجي نشد تاني غريزة اخرى، وكنبدا الضريس ديالي تاني. بالنسبة لهذا راه صافي ولا قصير، هانتوما يعني ما بقاش. كون كان باقي طويل غنخليه هنا اللور ونخدم الضريس باش نعاود تاني نخدم به، ولكن هو دابا ولا قصير صافي غادي نقطعو. غندخل البره هنايا صافي. هنايا غادي نخدم دابا عادي الضريس ديال جوج ثلاثة ديال الضريسات، كل لون درت به ثلاثة ديال الضريسات. ندخل البره هنا، لوي جوج ديال اللويات، ونعاود نرجع للسنينه الاولى. شفتوا هذه هي اللي فاش كنديروا في الراس الفوقاني هي اللي كنرجعوا فيها. نعاود نرجع للسنينه الاولى، نلوي فيها حتى هي جوج اللويات، كندور الخيط على اليمين، تندخل البره هنا ونخرجها في دائرة الحرير هكا، ونرجع في هاد الغريزة اللي عندي هنايا لتحت. هانتوما البنات نوريكم ان واخا تخدموا باللوينات بزاف راه ما تيبقى اللور حتى حاجة. هانتوما هذا راه غير ما جريتوش مزيان، بلاتي هانتوما البنات هذا راه القب انا فاش خدامه، شوفوا ما كيبان حتى شي لون خارج هكا اللور، شفتوا ما تيبان حتى شي لون خارج. واخا انه منين كيتسالى ليا، يعني ماشي كيتسالى، منين كنسالي الضريس وكيكون الخيط باقي طويل كندخلو وكنعاود نخرجو. هانتوما مخرجاه في البلاصة فين عاود تحتاجيتو، عاود ثاني هنايا هانتوما كنبقى غاده بالخيط ما تيبان حتى شي حاجة اللور، وتيجي زوين. هانتوما تيجي الضريس ديالنا زوين وهكا انيق في الشكل ديالو، وكما شفتوا معايا حتى الخدمة ساهله صافي. وغادي نكمل، غادي نجي نضرب غريزة في الثوب، لوي جوج ديال اللويات، وغادي نعاود نرجع هنايا بغريزه، اولا ندخل البره في هاد ما بين الضريس الاول والثاني، كندخلوا البره هنا وكنلوي جوج ديال اللويات صافي. غادي نكمل البنات انا بحال ما هكا حتى نكمل القب ديالي، وخدمته حتى في الفتيحات. كتخدموا ثاني بنفس اللوينات في الكميمات ديالكم، ولا كان حتى انا راه هاد الجلابه عندها حتى القميص ديالها، يعني غادي نخدموا حتى في الدورات العنق ديال القميص صافي. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى يكون عجبكم وتكونوا فهمتوا واستفدتوا معايا واستفدتوا هاد الضريس، ويكون عجبكم هاد الضريس هذا اللي كما شفتوا معايا كيجي زوين وخفيف وراقي في الشكل ديالو. شكرا لكم بزاف البنات، ما تنساوش اللايكات، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.